بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبرات حواتين حاتين ملا علم تركبوا جبرت سناي دك مملكة الوقت من خرابيان كلهم كوتا فتوت خير زخونكم لما عنتي أنا بيلهم سبحان الله وورما رايكم كن زلكم ويكع شراركم كن زلكم تنبين عبي عديكم كن زلكم عبيد علىه أب كاوخسوم وثيقة نحمش كيلومتر رح إلك تركب كذا خاروكم يحوات الدحريت لبولو بشحن 984 حملة شوعته حزباويان حرنا تግራይ أب استعوتوا له جزيه نزمانات زنبرت مسجد سبحان الله نزمانات نبرت مسجد هاي سلاسة يفرسو درجة يفرسو أتي هنس يفرسو من دا فرسو زوم حواتنا كيحتن تسلمتن تسولوا نمعرنتن نكلنتن يهم سكارس زلهم فتحي يهم سكارس زلهم إلهم زكارسنا ويانا مالتي أبز حجوان دقات يوم الحس مصيهم بقولوتهم بحايلهم كابوخسوم رحقت سلازي بالله نحمش كيلومتر سلازي خونت نمنتاي قبا زلو مسجد يهللهم كم زغيرهم افريسهم زي افريسهم خقون كلو عالم كابچاف نابچاف عقب غيركم حماقهم صريحكم كلهم كلو نحنا يكونان نانا حماق زمنا سبات يوم كمزي يوم بمالت زي كون مغنيات يوم أفت أوان زنبرة عوتا خمسة زحل غيرهم هم من كل خاء زمان سجد تريواد لهم نخيس الجدا كابل على وأكل تقول كلهم كم زيلا تعلقا تنبر الله ندحل إسراء مسات كلكم دليل كم زيلو تطور مسألة مستسرحة إحنا فلتنا يوم مجمرة عونا نقول سمعت لنا جين سأجمز لنا كم تجارب مثلا سكام ودعته زين كارسو بمخان أيو قرب قرب واحد زخون يكون نجر سبق الكات تقالي سكايو ناتيل كان تحس كايو كم تعوت ترتري لنا بتيخونه خبرات حواتين حاتين ملا علم تركبوا كن فيكون كلهم دي بحيث ربي مش زي مش بزي ام بدورات راح ان شاء الله هو كمان فتي اقسم ما اخلو سرح عندي بحيث ربي لانه القدره من عند الله احنا حيلي بالله قدره كن خاب رب العالمين رايو زي بمولو زي ناسلامي كابتاف نابتاف مالتي 99% بمولو زي أسلام هاي زنبرو لو بوتايو أبز تحت تايو تسلام هاي كان دلله يخيس فحفح زي مسموس بوتايو كم زي كاس مريض كم نوزلو ما شاء الله تبارك الله خمسي كنا قبل ارتعهم عدهم كلو لعل تحت نقولوا أبز رخو قعش يقولوا زي لا هوت أما العالم زلهم حواتن حتى كتب دوا زلكم زيو ناند أطعم الحوس وكعة ناند يعني صراحة زيو إحنا منو ولا نجري بالنان منو نجري ولا بالنان إحنا حسب الله ونعم وكيل حسب الله ونعم وكيل نسمع سماين مزرن زخر أوجيتا ناتو حيلو كاوينا نصبه إن شاء الله فرجا قريب خبرات حواتين حاتين يدون قوانتم كوينا تتسمع معنا تسبلنا زين قبرو صقم ناي حزب تግራይ يكون ناي حزب تግራይ مسلم زلو صع
مسلو زين حلو المهنات اللي يخلوكم دلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حوكم ودي أي خاب كتماخصم فأمر الله تاك لك على برادر شمكا دفو بزي قدس حجي قرب خمي كان يكون كافتنا يقدم كحجي الحمد لله برتيهم سرح لهم سول لهم مر مسجد هو جمعة بحر خن كذي خاونا إمبر هو أبخلص تبغى تخفافينا هو نسجد لنا الحمد لله رب العالمين ده تقلصنا واحد زي القصري ليش ندوس أنا ده تقلصنا هو نينا ننبر لنا أبشروا أبشروا فرجة من عند الله أبشروا فرجة من عند الله أبشر أنا شمكا قلت الكاسة السلام عليكم كمان يوم عندكم كم يقبلوا له رمضان كمان يحجي كمان ثورة لهم سنة بتاعكم أبشروا أبشروا فرجة خبر بيشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساكم زمركم أول وداعي كاب خشة دورة وصاخ وقت مالسيو فأمل الله إن شاء الله خاب قالي رهبنا إن شاء الله خيرنا رمضان خمسة حلفة خيرنا عيد كعخ تعرفوه بعد ملوء تسفاية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فأمل الله